اللهم يا ربنا علمك بحالنا يغني عن سؤالنا وانت تعلم الى ما الت اليه الامور فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار وثبت الايمان في قلوبنا وحببه لنا وكره لنا الكفر والفسوق والعصيان انك على كل شيء قدير اللهم اجعل قلبي من القلوب السليمه الا من اتى الله بقلب سليم